الفترة الأخيرة كلنا ملاحظين إن منطقة الار 8 ابتدى يطرح فيها أكتر من كومباوند، وده طبعا لتميزها عن منطقة الار 7 لأن مساحتها 2500 فدان، واللي بنسميها زائد العاصمة الجديدة لأنها على أعلى ربوة موجودة في العاصمة وعلى النهر الأخضر مباشرة، وبتضم منطقة خدمات كبيرة فيها فنادق عالمية ومدارس وجامعات انترناشونال وكمان نوادي رياضية. شركة دبي ديفلوبمنتس النهاردة بتطرح أحدث كومباوند ليها في الار 8 لوميا 2 على مساحة 39 فدان، تاني قطعة أرض من محور الجامعات والنهر الأخضر و800 متر من الحي الدبلوماسي، وجنبه على طول نادي الزهور، والناحيه الثانيه هيكون سنترال بارك مساحتها 35 فدان. قدامه منطقه خدمات فيها مدارس انترناشونال زي المدرسه الدوليه والرواد، ودي ميزه قويه جدا ان حتى الشقق اللي هتبص بره الكومباوند هيكون ليها فيو مفتوح او على مساحات خضراء كبيره جدا. وزي ما اتعودنا من شركه دبي انها بتهتم جدا بكل الخدمات انها تكون موجوده. هيكون في كلاب هاوس واوت دور جيم ووتر فيتشرز وهايبر ماركت وفود كورت وكوميرشال اريا واندر جراوند باركينج. ده غير كمان ان الكومباوند هيكون فيه اكبر لاجون موجوده في الار 8. طب بالنسبه للمساحات هيكون طبعا متوفر كل التايبس من اول غرفتين وثلاث غرف ودوبلكسز بمتوسط سعر 31000 جنيه للمتر، وطرق سداد من اول مقدم 10% وتقسيط بيوصل معانا لحد 10 سنين، وكمان هيكون في خصم في اللونش وده طبعا لفتره محدوده جدا. شركه دبي ديفلوبمنتس موجوده في السوق العقاري من سنه 97 وعندهم مشاريع كتيره جدا في شرق الدلتا، وده رابع مشروع ليهم في العاصمه الاداريه ومحققين نسبه انشاءات كبيره جدا في كل مشاريعهم. ده غير ان الشركه بتستعين باكبر بيوت الخبره في كل المجالات، من اهمهم شركه اوكو بلان ودي واحده من اكبر شركات اللاندسكيب في المنطقه، وشركه اتصالات كشريك تكنولوجي واللي هتكون مسؤوله عن تنفيذ السمارت سيستم في كل المشاريع، وشركه بي سي اي ودي احدى شركات السويدي واللي هتكون مسؤوله عن تنفيذ البنيه التحتيه والخدمات في كل الكومباوند. ده غير شركه محرم بخوم كاستشاري عام لكل المشروعات. لو عايز تحجز وحدتك في لوميا 2 كلمنا على الرقم اللي ظهر قدامك او اعمل ساين اب وهكلمك اشرح لك كل التفاصيل وهساعدك في اختيار الوحده المناسبه ليك.